سلام بنات، ان شاء الله تكونوا كامل بالف صحة وسلامه. مرحبا بكم مع اميره جمال في فيديو جديد. اليوم جيتكم فيديو حبيت نحكي على هذا ال produit تاع Magic Dream اللي كان déjà داير حاله في les réseaux sociaux. على بالكم تلاقيتو به، هو الاول كان خارج منتوج تاع كوريا بنفس ال packaging كيما هذا، mais ما كانش disponible هنا في الجزائر. après الجزائر خدمت لنا هذا المنتوج، قلت لكم الشركة تاع Narcisse White، شركة جزائرية بالطبع، اسمه Magic Dream. هذا يبيض ال corps، يعني للتبييض، يمد لكم تبييض فوري، يعني 10 ثواني 10 secondes وتشوفوا النتيجة. ي hydrater la peau، يرطبها لكم، يوحد لكم لون البشرة ويبيض لكم la peau تاعكم، وواقي للشمس. voilà البنات، اول حاجة قبل ما تشروه، انا شريته ب150,000، 140,000. تقدروا تصيبوه اكثر، تقدروا تصيبوه اقل، يعني على حسب البلاصة اللي راح تشرو فيها. واول حاجة قبل ما تشروه لازم تشروه في هذه ال pochette تاعو، ما تشروش قرعه تكون وحدها، باش تكونوا ضامنين باللي مستعملوش هكا، باش تكونوا عارفين باللي المنتوج تاعكم ال produit ماهوش مستعمل من قبل. voilà، دوك نفتحو معكم ونقول لكم باش مخدوم. المكونات تاعو فيه الكولاجين، فيه vitamine E، vitamine C، فيه التين الشوكي، فيه الماء الورد، فيه الصبار، خلاصة الحليب، وفيه زيت معطر. voilà كيما تشوفوا، دوك الاستعمال تاعو لازم تخلطوا القرعة مليح مليح، يعني هذه اول خطوة ديروها باش ما تحكموش على المنتج هكاك، لاخاطش كاين شحال من الوحدة واش تشري منتج ما تعرفش تستعملو مليح ومن تقول لك ما عجبنيش وكل شيء. نتوما ديروا les étapes، يعني كيما يقولوا لكم الخطوات، كيما كاتبين لكم، باش يكون الاستعمال تاعكم صحيح. bon، كما راكم تشوفوا لهنا قلت لكم ي hydrater la peau، يرطبها ويوحد لكم اللون ويبيض لكم، يعني تبييض فوري في 10 secondes وضد الشمس. voilà كما راكم تشوفوا هنا خليت القرعة شوية شوية، ومن بعد الحاجة الزاوجه باش يمد لكم نتيجة مليحة، لازم كي ديروا في يدكم ديروا ثلاثة رشات، ثلاثة رشات، ومن بعد امسحوا مليح مليح يدكم. après زيدو ديرو، ماشي ديرو زعما رشه هنا ورشه الفوق، لاخاطش هكاك كي تمسحو تصيبوك شغل يخلي لكم des plaques في يدكم، شغل الجهة تولي بيضة والجهة الاخرى شغل ال produit يكون ما قاسهاش تبقى لكم كحلة. كيما انا لهنا يدي ابيض، mais من البحر راكم عارفين شغل تبرونزاولي ولاو ليك شغل السموره في يدي. دوك لهنا نوري لكم الطريقة كيف راني ندير باش تشوفوا الفرق بين يدي هذه ويدي الاخرى. نتوما لهنا حكوا مليح حتى شغل la peau تاعكم تشرب كاملة هذاك ال produit وتشوفوا تمد لكم نتيجة مليحة. قلت لكم ديروا ثلاثة رشات في يدكم، امسحوا مليح، ومن بعد باش تبداو تطلعوا زعما اون تحبوا ديروا تكم complet ولا ابداو طلعوا بشوي، مديروش هنا رشه هنا ورشه لهيه ومن كي تمسحوا ما يمدلكمش تغطيه. الحاجة الثالثة هو مقاوم للماء، ماشي ضد الماء. واش معناتها مقاوم للماء؟ يعني زعما كتروحوا للبحر ولا كي هكا زعما كشغل تعوموا ولا تتوضا ولا تدوشوا، ماشي يروح لكم كامل، يبقى لكم شوية. كون جا هو ضد الماء يعني النسبة تاعو تبقى 100%، mais مقاوم من الماء يعني يتحمل الماء شوية، ما يروح لكمش 100%، mais تبقى هذيك البيوضيه في ال corps تاعكم. وهذيك شغل الحاجة بزاف عجبتني فيه. والحاجة الرابعة ثاني، كي ي hydrater لكم la peau ما تسناوش هذاك الترطيب العميق، يعني هو اصلا شو ال produit هذا يجي غير فوق la peau، يعني الطبقة الاولى برك يمد لكم ترطيب، mais ماشي هذاك العميق بزاف، شغل ترطيب خفيف غير فوق la peau تاعكم، يعني الطبقة هذيك الفوقانيه برك. voilà البنات، شوفوا الفرق كيف راهو déjà راهو واضح. شوفوا يدي هذه وشوفوا يدي الاخرى اللي كنت مبرونزيه من البحر، يعني الفرق راهو واضح. يمد لكم تبييض روعه ويبان طبيعي هايل بالبزاف. mais كاينه حاجة. هذوك يعني اللي عندهم la peau تاعهم السمرة بالبزاف، ولا عندهم هذوك المناطق الحساسة كشغل هكا في الركبة تاعها جاية حرشه وكحله بالبزاف، ما ننصحكش به، لاخاطش كشغل يبان فيه. كون ديري هذا صاري له كيما كشغل زعما تي تكوني سمراء foncée وتروحي تشري fond de teint ابيض، كي ديري تولي تباني زرقاء، تباني راكم فاهميني كيف هذا هكاك. يعني ما يليقش الوحدة تكون سمراء بالبزاف ولا عندها المناطق الحساسة تاعها كحل بالبزاف، كي ديرو راح تبان هذيك البيوضيه فيه وتبان باللي حاجة ماهيش طبيعية. هذيك شغل يوالمو اللي يكونوا البشرة تاعهم هكا تصيبها السمراء حنطيه بيضة، mais ماشي هذيك السمراء ال foncée ال foncée. voilà البنات، هذو هما الاخرين تاعو. كيما السلبيات ما فيش سلبيات انا ما شفت باللي فيه سلبيات بصراحة، عجبني بالبزاف. برك نتمنى حاجة كون يعني ينقصوا ال prix تاعو شوية، مع اللي هو منتوج جزائري نتمنى ينقصوا ال prix تاعو باش البنات كامل يقدروا يشروه. هي في الحقيقة ولا دراهم ما خسارة. دوك حنا نروحو نديرو وصفه وما تجي تمد لك هذيك النتيجة تستناي شحال، وتزيد تروحي ديري الخلطات ومنا يعني تستقام لك كيف كيفكم فاهميني. mais هذا كشغل نتيجة فورية، هذه الحاجة اللي شابه فيه، نتيجة فورية 10 ثواني وتشوفي هذاك التبييض يمد لك نتيجة اللي حبيتيها، ما تستناي ما والو. voilà هنا درت غير شوية البنات، على هذه قلت لكم ديروا 3 رشات، ويقول لكم من الاحسن كشغل خليها مسافة هكايا 10 سنتيمتر بين يدك باش كشغل يتابليكا لك مليح. voilà البنات، هذو هما كامل المعلومات عليه. انا صراحة اعجبني بالبزاف، وقلت لكم العرايس ننصحكم به، surtout في التصديره وتكونوا حتصوروا، راكم عارفين ديروه كامل في ال corps تاعكم، يديكم رجليكم الرقبة تاعكم، باش توحدوا كامل اللون ويخرجوا لكم تصاور بزاف شابين. voilà البنات، رانا لحقنا نهاية تاع الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم. تلاقوا في فيديو جديد ان شاء الله. تهلاو في روحتكم وسلام.